عندنا ياخذ لكم يقدفل وحجنا ها مرات تباس من مراتك ها يا أنا مسدف بكل أتي امبارح حق إلا كاس كافير دان كاب جنس مرات تباس من مراتك وجنو لما حزايك زيادن سبيتها وديهم لا نفقر حتى لهم حجي ما تطلع تبرلا نو ميت اجبر قول حنده يردا رومات انت ناقرت اني يردا دو واسب اوي يا بلوك تو انت مو اوي بلا نعلل كده دعان يردا ودينا في الليل ودينا صبقين مين تباهلنا ودينا اوكي انت اللي كاشلا غرب تنقرن دي حد شلا لا عندها يا نورمالي خمس قصاي باي تاي يا انا كما خمو ابناي ديفسي حركي انا را مو خمي الكاسي فوتو انا را مو خمي متحاسبه غرغرينيس انا خايو انا كون ناتي نشلك انا صور سوقاي تقرركم حكينا انا جب ناتي نفقر سلاحيتك زلو يا انا نعي انا نفقر حتى انا نفقر حتى زلو يا ناتي يخساي ناتي قداي زناي فقر زحكم دغنا قالت الى حاجه ديانا يوردان انت تمرط انت زبلقس تايم بالكاني انا حتى مشلا احنا سب كوينا نمنتاي كتمرصونا وا سب كاي مرتلكا سب كاي مرتلكا في بس انت انا تقام سبي خونكا تقبلي كن محجيكو دفايلكي فتات اللي خطمت هير خمزلكي واحد ولا طمتوكا دخنكا تحبيتك اما سيتحاونات كن مرتك لنا انت نوع على حدار زي كفر ساعتها هيزي عاد قدم قالي دوم واسخن ايش حبتين دي خام انا قدم هوديكم مرا ما قزفات وي جايز فيديو بليس بان انت في اللي سبسكرايب زي فولو بالواف تحت اكونت ولا انا تقري خالد او نيسرح زيادة حتى أنا قدامي تي حانتقم حداش يوردي هير ستايل تبل أوه أنا هاني رات مش لازم يرى أنت متعرف إيه ناتيا أبزي تحت كتصحف زي كل بوشتي هاي سنايب كيرو جزاء لا ندام نقول بما تازيم أترى بيبي ما أريد أهمك أنها اليوم أقولي أنا زربشني بس كده بتيو زيلو جاش اللي بزبدلون يوردس كابلو كوت نوليا أنا بدي أحكي له لبيك يزواج شو كده في أبوينا سمعها يا تبلي يوردي ديس كمان لك تكون لك عيني معري ما يديت يلا اللي هو زو شرح كوبو أبدأ أكيد كابتا ما يدي مرأة وينك هاد ستايل يتبل يوردي تيجي لملت بالمالتي قوات لكم هذا شلا فلو بلوا بلوم بلوم شل عيني فلو بلو اسكن فاميلي كلاتكم ما بزلهم شحن قلنا فلو بلو اسكن يوردا فاميلي كلاتكم ما زي بروحوا اقرب زلهم كلاتكم ما فاميلي فلو داولكم يو صباحك جمالاتن كلاتكم ما فاميلي صباح جمالاتن مس ورجنا يا كلاتكم بناتي جفترات نعي تجفتت سدلي فاميلي ابتناتي جيم كا تصادف بخبرنا نعدمكم ماي فاميلي اي لاف سو ماتش شلاود مالي على مسخم يا كل اللي عندنا خا يو بلوا هير أدي أنا تيوردا مدة طلع بتاع 24 ساعات الساعة تيك توك أبعتهم فلو بلوا خمنا يسرحها أتبابعوا كما هلا أنتم متوها أولو تكونوا ودات كاخدوا تسرح لا إديور تعمكم مسطام ويقع تقننوا تعميو يوم كمستي مقبر قلاو اللي ويلا دي تغيش لا تغنكم بعلغي وعدي ماكم مقوى دام مش كتعرفون متسينا لكم صاي متو ما أزنا متسينا لما عندي لو ما عندي كلام اوي يا دبل دورخ ابيتي دبل دورخ دي قلقل يا اخ متسكن انا عند قدم باش ندي زلخ مشرو انا دنا يا لا
ደህና እንዲያ ዘለኸ يا عمي أفتي فيديو كم يوريك نيردن هاك قلا يا ناي ودات كل الناس تيم ناي قطع لنا جوقري محتسب مفراس حبر مقبار سو كله دلهم أزمارسكم ناولك صفري حبري ميك اب مقبار كله من جمار سراح يو عيني يمكن بيبيتاي أنا بيهم كيفكم؟ قالني يا خلص شلا دويل ويلهم ما تيجي حدا معكم أول حنوم يحبس كامتي أبي هذا اللي خخ حج جزاتي صراحة تانية ها زول تفكر صراحة تانية حج جزاتي good job you did يمكن سميتي الله خدا دحرناوي حق زي لا يفاتني كونتاكت الدوكمنت أبدأ مقبر كواكو نايسر حقن كومنت كستيد تتحفني كمان سكني يعني بوش تتحف لي تريبل ماي فاميلي تريبل اللي تاتا تصرفك قش أتمنى داني تلساوي تلسي تي مهارات عالم ثانك يو انتاجي ما قولي زي كافيلي يرجع بري ولا ما يديتي يلا هتقال تريبل جايز با تريبل يامو نخيد دينا عرقي احتري بقى تعدلو نمطات هذا شلا بشلا نغينوتا نفري تاي نفر له نشلا في زيادة يا أبلبيا تذكرني راح لمن يا وي سوس ولا لا ما كذا نغير سكنديا فاميليا نغير نيا بجيم ساتيا شيء let's go to family let's go my family يا وسك أنا يا عند سمرة تبلسي أفكارك الله تبلك الله يلا سجنتير من يلك حتى كلا حدا ورا معي بزك حتى تانيهم سجنتير طيب ها سجنتير ثمانية يلو حتى هو ها يلي هو سجنتير استفاد عليها سجنتير يا فولتا يا مندي يا فولتا ما تعبت غادي كم متر معك دركب شلا سبي سوز بلاك ازلو نايس سجنتير دا ما طلع لنا مش شيت كنزلو طلع بتشا مش كم زنتاش متبلي حسب طوايو أعتقد ودي سجنتير ودي سجنتير مش شبك أعتقد يقول خان أنا فيلي عدمو ننقلنا يغالط شلا قالات سكر موس خاص كيف تجزح سبولو ماتا سجنتير اللي نودي ويقولكم سبوا أنا دا قد فكو يا شلع هاي فلتني سجنتير نا دي أمسك جيم الله كذا محمد نربي ترى أبيه قلة حنجا ساكت تمرتي سراح قلا شلا جن راس كان اليوتيوب قلة متيلو أنا نغيت الله ترى وصل ولا كذا ولا أنت ولا أنت دانيال ما كم يا سلام نعلق نعلق يمين بالي شل أرجع هتكلم شيء جدول لهم ماي عن في لحتك كده ها فيلي حدثني أول بزح لانكنا بزح قرص راس كريكا عنسي سرح لندي من تقول راس داريهم بزح ضربات لايف تو على الله سرح لند مزح حج ده مزح حج ساعة عسرت ساعات سلسة سرعتاتو ساعات عسرت حركة أبزان ماكينة يمدي أطرح هو حج بيرت ثاني هي فقدت ثاني حبا هو ينقول ده سهل جن أبزي أسكبزي أبي داري أبوزح كل ترى كريكا وين أما من داري خن باتير تزرع خن نظروا يزيح فرق سام داري خن في ده أما من تاني يا مس ميكن دي نون كتزارب مس ديبن كانيرو أي فلتوني تزارب بزح كل ترى كريكا
واتمال نير يعني مع استمال بقى تمال نير حنتي تمال كحنت نير يا مزحج نير كاب سرعة متفدسنا أما كنا خنير كذا حوي بروح مو ماكينة مو سرعة يكون لجات كذا تهايرة تمت أوكي كثري نيري لي كثر انا تكاكي مزحج نير يردعني برجن هاول أتعيني معرير لا هذا مزحج نير يرد قطري كون جايز كم نحج نير يردعني قديت يعني رو صون دي تو واحد قال له يا كمي ولا كلنا كتنكفنا كون عقولا يردعني اي طورة زي مطحك داي ندول كان على تنفني ما لا إنك ثانك يو تنيد كان سنتي تاني لي مسيلك يقول أخونا دون هاتي هو أحلك إنه وتاني كان يركع مزديك مكان سأل إلنا بحاتي رقم ما نسي أنت ديف كاسي يا يرد مسيس تقطع على قلنا بقلم سل علينا يوحكي مالتي هو جنسي أبتقول أحب يا بحق أنتم متوينا ساعة تس أفكاري تيراتني أفكاري كلها كم يجري معنا ميلي نيري أي تحسب أفكار يسمع نيري وما مكسد لي ما أفكاري كلها تس كم يجري سات متقلق لنا العناك ما حترشعوا مسلسل قليل كان تين بعد يورد جلس أبي إنزل له حجي كرمس ديب بلا نيرن حجي بيه لو أبينا هم سلف كلا ديم تخيل كذا زعلي كنت زربا كنت أورا صدق كيرينو كله تين زاروا يوم سمعوه وانا سمعوا ترى أمه مزرعة أنا يسمعون ده وده حدث بنت غينسي يرد سابي على بحاجة ترى عايز تقول يرد حاجة سبزة ساعات أسأل لا تمال له خمس بلاينا ورد جزية تسعر كله يا شوية يرد عيني تفرد يوران تيهم ولا مستعد بالا زي مستعد بالا مش هلو جايز مستعد بالا تحدي معني كوميل كايرها كوميل كايلو خبزة بدات ميلي هو بحاجة يرد أبي لا إلا مسرع عناكي نمتى تلعلني تلعلناك بحاجة بتقول ترى عارف لغي اوكي تبغى ترى ما هو لازم نسبد على فاهم كده ثانك يو بايزوي بيطغين ترى عارف كده حريشة تمارس دنابرة وا أبساعات التس أفكاري كلاتني أقول شغلات متكبرني أنا كلام تسولف إني أقول كلام من كاتلكني أنا كلام ولا بدأت خيالات كل كده على إذا كنت تتابعني حق تفكر إن ده تكون في الحرب أمام تاخي كده سجل كلمة لسه حنسى دهن تقولي زعيم همزيت قبلي أبزاك عاد خنشة هيزكيت كل تأثيره نعم لا تفكر إني ركعت هون كده فرح من قصتي لخيره لا طبعا قالوا بسي وزاي نعم حق كابل بخاري هكذا كابل بخاري هكذا كان يورد لا قبل بخا خمي قبل بخا لب قبل بخا خمي ما نتكلم لبها تم سيريس نعم حق بقى خمس زي بقى اسم من جوجل أبيك يا سيريس يا سيريس يا شلا يا سالت الكاش لا عارف يا سالت الكاش أي ما لبها هو بين طعم طلع سبالة ببيرير له كل سبدا نين تاني ودنا يقول لسه حري كنا بوتو جلس سمعكم يا ده الناس بوتا كله خلي لبي وهم يسمعنا والد يا حري بوتو ناي ودك بيني مالس ببيني والد مالس أبدا ساعات زياس كلاتنا سينجلنا دلنا قلنا مالدي شلع عارفي كوردا مهم يتم حالف لهم معير ده عالمين دقنا ولات نو يا كمي تقول واحد قابتنا يسنجل ولا أنا رأست 4 كيلو خبرت حقيقة حدر له تايتو الله ناس بلكا معاد فراتها قريبا يلو ما يردين ميل سمعون دو ها معاد فرات قريبا قريبا شلا عاركي تأنا نقول دي بلانتين كعمل سوا بقى بينا نحلفها بقى خنقلت أنا عايز أساسيرات بقى قرمكاي إيه راح نحلفين أول هيك نحلفين كم زي بعد إنجليز دا دينو قريبا لا خمسيناتهم مع التراك توعلو لهم كنا وعوا علينا نايدينو هو هم زي مع الفورة دو علا مع السرد غنت ناتو ما دارش قالوا حيزوم قال كم محل فوق إذا دارش يا لا كاكو متعود في العركة إذا ولا عارف اعتياب لك قلنا أنت لا زي نقرت لا أبصر حاجة لي حتى تكتب لي أي نقرت كان لي هذا لا فوق ده من نقرت نيران على
أدرس حزنا بلتنن قنيا كنا يا بلتنن ما تبعت عمر نفات ذا ولا عساتات لا كيف خلوني الحكي سعادة أنا تفتفت ولا بك لا أنا لنفسي سبعة متى استردان أنا نفسي زخوني قل كويلا من أول كاتلات كاتردا أنا my own business I make my own business معي سبعة متى زبلعني جرايد اللي نقري له اسمع هو نفعتها دينو يا أنا بحكي نفعتها ما تلا خمسي جم ما نبي حق تنصات سيرة حجي كم قاعد عدلو نغدا أنت قطعة بعد يردن ديك تعب يعني كتاب على يرد وا بنورمال كم زي ما شاء الله بنورمال تسعيرنا أنا بنورمال قطع عيرنا دي اللي سبع له خمسة تشل علي أوكي داي ديف فيلي ما ديف ندي وعلى التيك توك تبغى بعد ده هيجر النيرة أبزيا تبغى أملاك مسكين كنت قال زخونة لا تبغى له أتلو نبي حق رجع أنا اللي كمان سامزها دخونا قد يقلقات مثلنا بري نه تبغى له بزعل بزعل الشجر تبغى له بقى تبغى عليه لا كفيل تبغى له ودي أبيك لك أكله ها ده هيدي مساحة تحت حسيتنا حدثي تبغى له بوش أقول لا تزار ولا يردام ما تاي لك و أنا دامو يا محرت يورد له نعم مسانو كيلن مساني لك أنت لو أبزس أبتحت حفتهم ناسي أبتحت حفتهمنا ده هيش بدها هيدي في مسلم صحفوا استقادا دي ماسي دينو إذا يردها مليساتو تبغى على أملاخ مزجن إلى زي واحد دول كل ده يلا أنا ده واي أنا ده هاي غيره تبغى له لو ما أنت سرح كيدو نايمشة جمعتي تبغى له يا خمس عندها يا تبعتك استنى يا أخي طعمي يا تن يا نقدف ولا يا تاجي guys double tap غورو شلات مال حركة خاني لي نريب حركة حكوت مال سن خاكو يوسف خبلك أنا إسكوا قلدام أنا تايل حريقة يا مغني ضربني يروح حركة وتي وأنت لي حريقة عندها حسب بقوا رخبة أدو قليل كان دينو رخبة رقم سرين رقم نارو بحسب كين نارو هذا يرد كم يرد حتى وش يرد كوريا هذا كاي هكون أنا سدأت جميجس أنا اسمي دينوس يراخبه منت ترغب كسي أنا كأني غيهجي أمو ني أجنّ كيكون كان لك أنا شيء لعيني دفكرت لبدين كم بيجي مالك رخبة أقول أكون قلنا حتى تيجي كم لك شيء لا خلينا نقولك خابزي نقول كل جزء كم تفكرة تفل تغينا ودي خبر أنا لك ولا مش لك تسمعي ولا يحس كذا أمر قبل بها غبير كذا أسكت عم كل ما يعرف في الشك كم يعرف أم زي حوس ولا قبل بها خالح ما سمع هذا أمر أم كم يعرف وأنا سفيلس حق خايتو سقطون كل عندهم كذا رفقة كم زي لا بعرف كذا أنا مع عتبي تبتخ بلا كله زيا مالتي بقول كم تجني قال كم جرات نقول له بزمس أقرأ خبره له مويته زيا تبتخ زيا دحين باي ذا واي ديف دي هوم يلو اسو جرس لازنبري فقال سلازبري يقول عديت مشاك زي يقول شاك زي يقولون صار بغيت مطني وا مخونا ندلنا مخونا متكاكل ندلنا بقول كل ما نقول الله شاء الله عكين أي قال لي ترى ما فوق ده متبعس فلت مش مفقر عمل كحني أتخلى كل نيرنا ينا نيرنا عندنا فقر أنا في اللي تعمل نيرنا ميلي عبد السوشيال ميديا مسيخة ديك نبعلو زي كنت بغيلو تقيل تغيلي عبد جزا أخون كنت بغيلي جدا ما هون قايلك أنت بوش تلاقون كيف زي كفيلك جي تاري تزبي عبد مسيو ديف مساس لساتي بسنكري نسات له خمس سمع عسو قنا يكونن عبد تيك توك ما تيجي زنا بعكيل دي ديف أنت إيش كيف زعبة ديف دي كنا تزارينا مسرته نحن خمرسنا لعنا تردي كله قال سيله كم زين عندنا أفكار كي أخون كم زين كم مرة تبلا تخون كاسي مشان هيدا كم شالكي كم زي بعد تدقي تاجل من دخان نقدر تجبرك أجرها مسلكة ودي هلا تقدر تسكن عنده أفوركو كتلمن بحراوي قاتم عاد ما تيخا غمزي نع مراد سكن نقدر تجبر كل حاجة تبغى يكون يا تليفون سب أنت فعلا ليه لهم خان يا مرة أمريكا دين عي با يرد غدا خميس حاسي كده أنت أنا بزي ما تيسكم مخبر
تنكل إذا كنت تنكل يكون يرد عيني إذا بحكي بخمية متى خم تخيني مخم قبل إيشو نوفع أنت إسكا إيشو نفسها سلت فلت أدلها وينقا قرم هدي فتين كاس فلت فلت نفسها سلت وقاطعتكم يقا أتي بزمتكم مزجبارة جن كم مشالو حال جزء نجارات لا عمنا زخوننا نجارات له قرفهم عبد المسيح خمبكي أتا بجيجا توسنا حواتنا تحني أم زموتو نزات تحنا قوا جزء كمل سوا يدليهم جنا يتخوننا خيدهم يوم حد شع جمع تسي مسقلوس فانترتر لهم سنفسهم كل حنو يدليهم جن أيتخوننا مش يخود بجرم عقم سلا زي بلهم جن كم يجبروا كم زد نجار مشوا نحدا نجار كتجبروا خلا خسي عقم جيركا كل خلها زي جبنا على نفس خاخة كتجبروا زي تغلطهم جن بقى I don't know ما كحيكون الناس تايديو أيكوننا حجنا أبنتكو أبز دخول نجر جيركاسي فتحت متقال نجر خونا له نعن دخول نجر جيركاسي نعوكو شعو مكاللي أول تايد نجر أول نجر كاري أوشتي بوشت مالتي يصير كله جبري خلي بوشت قال مالت أنا أقول بس حجي أكون كم ذلك يخون كوني أنا قلنا بحجكم كم نخين نجبر أبز خالد تلفو أنا نسخي أبز حجي بعد سبعة لنا أو نحن كم نخين نجبر تبو كم بيكونوا كان زار ولا لا تردي كله وين حجي راس كمان جه نسخسي ود أنت رادو خانهم جا دبلك فريد كن ستايل خمسة لا سلازي قالسي بكا كسب مثلا 50 تاخذ 50 أجيرني سقعزي بكا قلت لهم ترى يركب شو رقمي كم شهر تستفدي آخر كسب مسات وزي خاطر بين يركب أبيد 5 أو حنت 5 يقول قال كنسي منين يغنت لا سلازي ببهرتنا نفرتنا قلمات أبز مسيخة مونة لك الله أنزل ما ني في اللي أنا كيب لك الله كلب تسوت أبغى لها أبلا قاعد نينش الله دست الانتاج زي بس أبز مسيخ كل سبدس كم في الشهر دلوقتي بوش كله بيجي حقوس المسلا قل لا زارع ولا حنت لا قلمات صار كلام لك إيه مالك أو هو كل جزء في شغلة دبل كان في شركات نزل ما يكون كل الدقات ما كان غير نقول وش تاخذ تقول لك ولا سبب تفاس فتح لنا أبدا مسلي إن زي كله سب كم زلت فلتي هم شوك مسلي لك اللي تسوق سب كم زقبر عيني كندرك أنا متهدي مسلك يدي تي أبزي أمس إخاطة ذلك قالوا فتح